قررت اني اعيش كل يوم بتقاليد دولة معينة، ودولة اليوم كانت السعودية. اول شيء لازم نلبس اللبس السعودي، جلابية بيضاء وشماغ وسلك. اول شيء شباب بدنا نحط هالطاقية، بعدين بنحط فوقها السلك. السلك لازم نحطه بطريقة معينة جبناها من على النت يعني. وبعد السلك يا جماعة بنحط عقال، وهيك بتكون النتيجة. وطبعا ما ننسى ساعة الرولكس الغالية، وبعدين بنتعطر. قررنا نفطر أكلة اسمها العريكة، وهي مكوناتها مثل ما لكم شايفين، بنحط عليها عسل بالوش هيك. وهي الأكلة شباب بيسموها العريكة، بياكلوها السعوديين على الفطور. فخلينا نجرب. بسم الله. قيمة 9 من 10. 10 من 10. وبعدين رحنا لنصلي الجمعة. وش تبي؟ شوفوا يا شباب على هالسعودي، سعودي 30 frame. وهون كنا عم نصلي الجمعة. هلا اللي احنا بالسوبر ماركت والناس كلها عم تطلع علينا نظرات غريبة. Can you guess where I'm from by my dress? Arab. Arab, that's right. Guess where am I from my dress? Maybe from Middle East? Yeah. Saudi Arabia? Yeah. That's right. Oh. Guess where I'm from by my dress? Egypt? No, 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 no. I don't know. Arabia? Arabia, that's right, that's right. وبعدين رجعنا على البيت وعملنا احلى كبسة سعودية. ولازم يكون معها هي الصلصة. تمسك هيك معلم وبتدلق، حط شوي منها، تاخذ لي هيك شقفة لحمة مع معلم، ترفعها هيك، دلل لي اياها. بسم الله. بصراحة الكبسة من أطيب الأكلات اللي أكلتها بحياتي. بعطيها 10 من 10. قد تعطيها؟ 10 من 10. وهيك بنكون حاولنا انه نعيش يوم كامل كسعوديين. وتحية خاصة لأهل السعودية. اكتبوا لي بالتعليقات شو الدولة اللي حابين اعملها بالفيديو الجاي.